عكس اهو. لماما اشترك هذا كده. بعدين بتشوفوا كيف بصل بعيد، بتشوفوا كيف بصل بعيد. ولا مزح، لا يمزح. فوق الهواء متنا بنموت. بعيد وخلاص. قاعد العب والله قاعد العب والله قاعد العب. شفت بليز خلينا نلعب. المرة الثانية يا عمي، المرة الثانية يا عمي. بالله عليك ما بصير. بندخل بنشوف يا رجال. يا ليل ام الاعلانات. شوفوا والان ما عندي ولا شيء. طبعا غيرت لبسه ورجعت لما مو ولد بغى نغير واحد ثاني، بس بغى نقبل ثاني ونغير هذا ولا هذا. لا أقرب الرجل يعني عدنا من 10 واحد 4 5 6 7 8 9 10. ما عندي 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 ولا عندي هذا أطبخ لي جيبي عندنا بيتين بعد ما عنده ولا شيء يلا اكتبوا لي في التعليقات ولا ما تبغوني إذا تبغوني ألعب مرة ثانية اكتبوا لي تحت الكومنتات. لا تنسوا زر اللايك والشير والسبسكرايب. باي.